السلام عليكم البنات، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير هانيين؟ صحتكم مزيانه؟ البنات، غبرت عليكم شحال هادي، ما لحقت شي حاجة لظروف ما. الوالدة ديالي كانت عيانه وكيجيونا الناس بزاف من طرف اميره، من طرف الناس اللي كتحب ماما، ومرحبا بهم على راسنا وعينينا. وداكشي علاش غبرت عليكم. ودابا بغيت نشارك معكم واحد كيكة اللي شهاني نصايب لكم هاد الكيكه البنات. هو هاد ال moule عجبني، ما عرفتش كيبان لكم مزيان ولا لا. شريتو بشي 18 درهم ولا ما بحال هكاك، زوين ومن هنايا مخدوم مزيان. قلت نشارك معكم كيكة في ال moule جديد ونبداو على بركة الله. بالنسبة لواحد السيده، شكرا ليها بزاف، قالت لي: ليلى، كيعجبوني كيكات ديالك اللي كديري وكنتبع هادوك المراحل اللي كديري بالضبط وما كتصدقش ليا كيكه. وقالت لك وليداتها كيبغيوها بزاف، شي نهار ديرها ونديها لها، تستاهلها. بغيت غير نقول لها راه كيكة وعن تجربه. المهم شي ناس غيقولوا لي عندك الحق ليلى، اللي عارفيننا هنايا جيراني ولا. كيكة البنات كتعين بحالها بحال البغرير. المهم انا كيكة البنات حتى هي الا ضربت بالعين ما تبقاش تصدق لك، بحالها بحال البغرير. وإلا كان عندك الفران زوين وما كتصدقش لك كيكه، عرف راسك لاله راكي بعينه. وبعض المرات البنات الا ما صدقاتش لكم كيكة كيكون الفران خايب، اما ما كتشعلوش مزيان، اما كتكونوا ناقصين ليه. اما انا راه حتى كنشعل، حتى نحطها في الفران عاد كندخلها، كتكون العافية ما مهيله ما مجهده، كتكون بين وبين. وما تنسوش الملح، الملح البنات، ضروري ديروا الملحه. ونبداو على بركة الله. هنا كلشي كاين، شنو اللي ما كاينش هو الزيت. الزيت باش ما يكثرش عليا قوة الكيسان اللي غنعبر به الحليب ولا السنيده هو اللي غنخوي فيه الزيت. ونبداو على بركة الله وبسم الله. كاس ديال الحليب، بيض بلدي اختي، البيض بلدي. البيضة الثالثه، ديال الملح البنات، هاهي قبيصه ديال الملح. وندير السنيده، كاس ديال السنيده، ونفس الكاس غنخوي فيه الزيت. ها هو البنات كاس ديال الزيت. اجمل هذا الصوت، يديك يصيح. غندير العشق تاع ال confiture. ونبداو على بركة الله. مزيان، حيتاش البيض بلدي كيبقى صفر، ماشي بحال الاخر ملي كنطربو مزيان كيولي اللون ديالو كيتبدل. غادي ندير واحد عاشقه عامرة ديال بودره الشوكولا noir. هذه البنات راه عاشق كافي الا كانت noir، حيت فيها جوج ماركات، هي فيها اللي كحلة وفيها اللي marron. غادي ندير جوج خمارات، ثلاثة البيضات مع جوج خمارات. غادي نبدا نخوي الدقيق شوية بشوية. اختي فاطمة غنعطيك واحد السر، دابا كنبقى ندير انا ما كنبغيش هذا الصوت يجي في المونتاج، كنقطعو، كنخدمها مزيان بالطحين والبيض وداكشي باش كيدخل مع بعضياتو. ايوا هذا السر، يمكن هو هذا باش كيكة كتجي زوينة. انت اختي كتبدا 8 دغيا تمشي. هذه غتجي خفيفة، غنزيد فيها تقريبا واحد العاشق ديال الفورص مع عاشق ديال الخل، يلا غتجيني هي هذيك. درت عاشق ديال الخل وعاشق فورص، يلا انا غنخدمها هانتوما معايا. ها هي كيكة وجدات، دابا غادي نديرها في ال moule. بسم الله. البنات هاي الكيكه ديال خويتها في ال moule، غندخلها الفران هانتوما معايا. البنات هاي الكيكه ديالي وجدات، ما نقولش لكم البنات جات خفيفة بزاف، ما عرفتش كيفاش كتبان لكم، تنبغي نقطعها هانتوما معايا. دابا غادي ندوز la sauce ديال الشوكولا. ناخذ عاشق ديال النشا، غادي ناخذ شوية ديال الشكلاط، كنت كنهرس السكر وانا نلوح فيها واحد الطوب، وغادي نبقى نحرك مزيان. عاد غنحطها فوق البوطه وغادي تجيني la sauce chocolat رائعة. ومني غادي نطفي عليها غنزيد فيها واحد العشق ديال الزيت، هانتوما معايا. البنات انا غنحطها دابا فوق البوطه صافي، وغنبقى نحرك ما نزكاش من التحراك. البنات هانتوما البنات ها هي la sauce ديالي وجدات، شوفوا كيفاش باقا سخونة. شنو غندير لها انا دابا؟ نخوي عليها قطرات تاع الزيت باش كتعطينا داك ال brillant. ها هي كتولي la sauce رائعة تخدمي بها اي حاجة. انا هنا غنخليها حتى تبرد شوية وغادي نزوق بها الكيكه. بسم الله. السطح ديال الناس برا. البنات ها هي الكيكه ديالي، شوفوا كي جات، جات زوينة، شوفوا جات رائعة البنات، حتى ال moule يستاهل. ايوا يا اختي ها هي الكيكه ديالي وجدات، خاصها شي بريريت ديال اتاي ولا بريريت ديال القهوة. البنات اللي وصلت معايا حتى لهنا باش ندير لكم الضوء باش تبان. البنات الكيكه ديالي ها هي وجدات، جات رائعة يا البنات. واللي وصل معايا حتى لهنا ما ينسانيش بواحد commentaire يكون زوين، وشكرا لكم وشكرا على التعاليق اللي كتخليو في الحق ديالي. الى اللقاء.